الدعامة في الكائنات الحية ما هي إلا وسائل وأجهزة دعامية تحافظ على الكائن الحي وتقويه ليستطيع الكائن الحي العيش وسط ظروف الحياة القاسية. فهناك دعامة في النبات وفي الإنسان. ففي النبات نجد الكثير من الأشجار محاطة من الخارج بألياف قوية جدا لتحافظ على أنسجة النبات الداخلية وتمنع فقد الماء من خلالها، مثل الجدار الخارجي لنبات قصب السكر وغيره من النباتات، والذي يحافظ على أنسجة أعواد القصب الداخلية. أما الدعامة في الإنسان أو في جميع الحيوانات تتمحور في العظام القوية والتي تحمي الجسم والأعضاء الداخلية من الهلاك، كما أن العظام تساعد على الحركة، بالإضافة إلى أنها تعطي للإنسان الشكل المميز. ولكي نتعمق أكثر في الطرق والأساليب التي وضعها الله سبحانه وتعالى في الكائنات الحية لتحافظ على نفسها، يجب معرفة أن هناك نوعين من الدعامة في النبات، هي الدعامة الفسيولوجية والتركيبية. الدعامة الفسيولوجية هي دعامة تعتمد على الماء لاكتساب القوة، فإذا كان لديك بعض الفاكهة والخضروات وتركتها فترة في الهواء فستصبح رخوة وستفقد قوة صلابتها لأنها فقدت بعض من الماء بها بالتبخر. لذلك فهي دعامة تتناول الخلية نفسها ككل وتتم كالتالي: في البداية يدخل الماء بالخاصية الإسموزية إلى الفجوة العصارية للخلية فيزداد حجم العصير الخلوي ويضغط على البروتوبلازم ويدفعه للخارج نحو الجدار، فيتمدد الجدار بزيادة الضغط الواقع عليه، وبذلك تنتفخ الخلية وتصبح ذات جدار متوتر، ومن ثم تكتسب الدعامة. وكما قلنا أن الدعامة الفسيولوجية تعتمد على الماء في المقام الأول، لذلك فهي تعتبر دعامة مؤقتة لأنها عند فقد الماء يصبح النبات ضعيف، وبالتالي تزول هذه الدعامة وتختفي. وهذا يحدث أيضا عندما تجف التربة التي تزرع فيها النباتات، فتذبل سيقان وأوراق النباتات العشبية حتى يتم ري التربة مرة أخرى لترجع للوضع الطبيعي لها. أما النوع الثاني للدعامة في النبات وهي الدعامة التركيبية، وهي نظام مختلف تماما عن الدعامة الفسيولوجية، حيث تعتمد على زيادة سمك جذر خلايا البشرة خاصة الخارجية منها، حيث يقوم النبات بترسيب بعض المواد كالسيليوز والليجانين والكيوتين والسيبورين على جدار الخلايا أو في أجزاء منها، لكي تتحمل خلايا النبات الخارجية مسؤولية الحفاظ على أنسجة النبات الداخلية وتمنع فقد الماء من خلالها. ولذلك تعتبر الدعامة التركيبية دعامة دائمة.